مرحبا. اليوم رح نعمل أمالجام ريستوريشن لكلاس 2. هلا أنا هون مجهزة الماتريكس باند مع التوفلي ماير مع الويدج، أنا جاهزة أعمل ريستوريشن. إذا بتحب تشوفوا كيف عملنا تركيب التوفلي ماير بتشوفوها بالفيديو السابق. هلا بمناسبة يعني قبل ما أبدأ أحكي عن الأمالجام ريستوريشن لكلاس 2، أنا حابة أذكركم إنه كلاس 2 هي بيكون فيها بروكسيمال بوكس وعندنا اوكلوزال بورشن وبروكسيمال بورشن. البروكسيمال بيكون اما ميزيال او بيكون ديستال، وبيكون عندنا في غلطة شفتها عند الطلاب كتير، فحابة اني في غلطة كتير شفتها عند الطلاب انهم هم بيعملوا الجنجيفال فلور كتير كبير. الجنجيفال فلور بده يكون من 0.8 ل1 ملم بس، يعني انا الاكزيال وول ببدا من نص المارجنال ريدج او نهاية الاسمس مش بدايته. يعني هذا السن عندي معمول بريباريشن حلو، بس مشكلته الجنجيفال فلور كتير كبير كتير كبير. هيك انا بديت من تقريبا من بداية الاسمس، هيك انا قربت على البلب، فما لازم يكون هالقد، لازم انا ابدا من نهاية الاسمس قريب نص المارجنال ريدج. حبيت انوه على هاي النقطة في بداية الفيديو لانه شفت اخطاء كتير من هاي النقطة. عندنا هون اذا الجنجيفال فلور يدوب من 18 ل1 ملم. انا هلا بدي اعمل ريستوريشن الامالجام ريستوريشن لكلاس 2. بشكل عام هي خطواتها مثل خطوات كلاس 1، بس انا هون في عندي بروكسيمال بورشن اضافه للاوكلوزال. انا هلا رح اخلط الامالجام. نحطه في الدابندش، بحمله بالكارير، هي امالجام كارير، باخد لاير بحطها. هلا الاختلاف اني رح اطلب منكم ان نعمل اول اشي نعبي البروكسيمال بورشن، يعني اول اشي بعبي البوكس. هلا حطيت لاير، بمسك الكوندنسر وبعمل كوندنسيشن للبوكس. اوكي، اذا ناخد لاير وبنعبي البوكس اول اشي، وبعمل لها كوندنسيشن للبوكس، بتاكد اني عامله كوندنسيشن صح، بعدين بكمل مع كل السن. اذا اول اشي بنعبي البوكس، بنتاكد انه صار له كوندنسيشن صح، وبكمل. أنا بعمل كوندنسيشن، طبعا إحنا لاير باي لاير، وبلشنا أول إشي بالبروكسيمال بورشن بالبوكس، ومثل ما حكينا بنعملها أوفر فيلد. أوكي، رح أحتاج كمان لاير. ما بقدر اعمل انا كوندنسيشن، يعني طول ما انا بسمع هذا الصوت صوت حشر، فانا لسه بحاجة لأمالجام. اوكي، انا
شايفة انه اوكلوزالي صار منيح، بس بحاجة اضيف شوي عند البوكس، لانه ما ننسى انه احنا بدنا نرجع مارجنال ريدج. مرحبا، اليوم رح نعمل أمالجام ريستوريشن لكلاس 2. هلا أنا هون مجهزة الماتريكس بان مع التوفلي ماير مع الويدج، أنا جاهزة أعمل ريستوريشن. إذا بتحب تشوفوا كيف عملنا تركيب التوفلي ماير بتشوفوها بالفيديو السابق. هلا بمناسبة يعني قبل ما أبدأ أحكي عن الأمالجام ريستوريشن لكلاس 2، أنا حابة أذكركم إنه كلاس 2 هي بيكون فيها بروكسيمال بوكس وعندنا اوكلوزال بورشن وبروكسيمال بورشن. البروكسيمال بيكون اما ميزيال او بيكون ديستال، وبيكون عندنا في غلطة شفتها عند الطلاب كتير، فحابة اني في غلطة كتير شفتها عند الطلاب انهم هم بيعملوا الجنجيفال فلور كتير كبير. الجنجيفال فلور بده يكون من 0.8 ل 1 ملم بس، يعني انا الاكزيال وول ببدا من نص المارجنال ريدج او نهاية الاسمس مش بدايته. يعني هذا السن عندي معمول بريباريشن حلو، بس مشكلته الجنجيفال فلور كتير كبير كتير كبير. هيك انا بديت من تقريبا من بداية الاسمس، هيك انا قربت على البلب، فما لازم يكون هالقد. لازم انا ابدا من نهاية الاسمس قريب نص المارجنال ريدج. حبيت انوه على هاي النقطة في بداية الفيديو لانه شفت اخطاء كتير من هاي النقطة. عندنا هون اذا الجنجيفال فلور يدوب من 18 ل 1 ملم. انا هلا بدي اعمل ريستوريشن الامالجام ريستوريشن لكلاس 2. بشكل عام هي خطواتها مثل خطوات كلاس 1، بس انا هون في عندي بروكسيمال بورشن اضافه للاوكلوزال. انا هلا رح اخلط الامالجام. نحطه في الدابندش، بحمله بالكارير، هي امالجام كارير، باخد لاير بحطها. هلا الاختلاف اني رح اطلب منكم ان نعمل اول اشي نعبي البروكسيمال بورشن، يعني اول اشي بعبي البوكس. هلا حطيت لاير، بمسك الكوندنسر وبعمل كوندنسيشن للبوكس. اوكي، اذا ناخد لاير وبنعبي البوكس اول اشي، وبعمل لها كوندنسيشن للبوكس، بتاكد اني عامله كوندنسيشن صح، بعدين بكمل مع كل السن. اذا اول اشي بنعبي البوكس، بنتاكد انه صار له كوندنسيشن صح، وبكمل. أنا بعمل كوندنسيشن، طبعا إحنا لاير باي لاير، وبلشنا أول إشي بالبروكسيمال بارشن بالبوكس، ومثل ما حكينا بنعملها أوفر فيلد. أوكي، رح أحتاج كمان لاير.
ريستوريشن. يعني طول ما انا بسمع هذا الصوت، صوت حشر، فانا لسه بحاجة لأمالجم. اوكي، انا شايفه انه اوكلوزالي صار منيح، بس بحاجه اضيف شوي عند البوكس، لانه ما ننسى انه احنا بدنا نرجع مارجينال ريدج. اوكي، هلا رح اشيل الطفل ميار. بشيل اول اشي الويدج وبفكها من الكبير. هلا بعد ما فكيتها بعمل كارفينج. الكارفينج مثل ما اتفقنا انه الكارفر نصه على الكاسبس نصه على الفيلينج، وبكون بنحت لحتى ارجع السنترال جروف وارجع المورفولوجي. طبعا بدنا نكون عارفين انه هون المارجينال ريدج انا بس بعمل لها تفنيش، ما بدي اعمل هون كارفينج لدرجه اني او مثلا امسك البيرنيشنج واضل اسوي بيرنيشر لبين ما الاقيها صارت زي درجه او كسحه. لا، انا بدي اضل محافظه على المارجينال ريدج وول عالي وكامل. اوكي، عملت الكارفينج. هلا بعمل بيرنيشنج. بلمعها. بتأكد انه كل المورفولوجي رجع معي منيح، ومثل ما حكيت المارجينال ريدج هون بتركها وول مثل ما هي. انا بكتفي باني اعمل لها بيرنيشر بدون ما اني اعمل اشد على البيرنيشر او اني اعمل كارفينج لحد ما تصير درجه او سحسيله زي ما نقول. المهم انا بدي ريدج صح. فهون رجعت انا كل الجروفز كله تمام. هيك بتكون كلاس 2 امالجم ريستوريشن جاهزه معنا. بنشوفكم في فيديو جديد.